بسم الله الرحمن الرحيم. هذه هي بداية المحاضرة الثالثة. تذكرون بالمحاضرة السابقة اللي وصلنا إلى حد شرحنا الديجري Dissociation degree، حساب درجة التفكك بدلالة الألفا. وصلنا إلى determination of equilibrium constant in homogeneous liquid system، معناته تعيين ثابت اتزان للتفاعلات السائلة المتجانسة. إذا هسه احنا هنا عندنا السيستم راح يكون بالحالة السائلة. مثال نشرح هنا مثلا CH3COH C2H5 OH الأسيتيك أسيد والإثانول، نعطينا ال CH3CO C2H5 plus H2O. طبعا احنا قلنا الحساب ثابت التوازن، معناتها الهدف هو انه راح نحسب الثابت الاتزان بدلالة الكيسي، بدلالة الكونستريشنز التراكيز. فمثل ما تعلمنا انه اول مرة ناخذ الانيشال ستيت وبعدين ناخذ الفاينل ستيت، بعدين نحسب ثابت التوازن على هالاساس. بالانيشال ستيت لو فرضنا طبعا مثل ما قلنا بالسابق انه نقدر يا اما ناخذها بدلالة وحدة واحدة مثل ما مسوينا هنا، او ناخذها بدلالة الاي والبي. فهاي انتو احرار في شلون تعبرون عن number of moles. for example هنا ناخذها بدلالة الاي والبي at initial state at t equal to 0، معناتها التفاعل اصلا ما بادي بعده، والinitial state يكون التراكيز المواد الناتجة 0. at EQ state equilibrium state تكون التراكيز بهالشكل. هاي الكونستريشن، هذا لاحظوا هنا الكونستريشن كله تقدر ننطي، نقدر نكتب A minus X و B minus X X X، بس هنا رأسا بدنا نعطي مباشرة حتى التعويض يصير مباشر، يعني بدنا نختصر خطوات. الإكس مثل ما تعرفون هو الجزء المتفاعل، ف A minus X over V B minus X over V X over V X over V هاي at EQ. فإذا once again هاي هي بدلالة ال concentration number of moles على الفوليوم حتى يطلع لنا ال concentration. إن نجي نحسب ال KC. هسه صارت معروفة عندكم إنه ال KC أو ثابت التوازن هو الريشيو قلنا ما بين النواتج إلى المتفاعلات. نعوض فقط تعويض. فال concentration for CH3CO C2H5 اللي هو هاي ناخذ concentration في CH2O طبعا to the power 1. تعرفون ال number of moles هنا واحد، هاي واحد، هنا همين واحد number of moles واحد، هاي هم number of moles مال CH3COH1. فلذلك مرفوع هنا مثلا to the power 1 concentration مال H2O مرفوع to the power 1 concentration مال CH3COH to the power 1 concentration مال C2H5OH to the power 1 as well. نعوض فقط هاي اللي كتبناه هنا، الكونستريشنز اللي كتبناه هنا عند حالة التوازن، بس نجي فقط نعوضها فيصير x over v multiplied by x over v divided by a minus x over v b minus x over v. بس فقط عمليات رياضية ينتج لنا الناتج انه x square divided by a minus x في b minus x. ناخذ هو هذا يعني هذا حسبنا هسه ثابت التوازن، وهاي طلع ثابت التوازن بدلالة الكسور المولية بدلالة number of moles. رح ناخذ هنا مثلا example. هذا example at 298 Kelvin 1 mole of acetic acid was mixed with a 1 mole of ethanol and a vessel of volume V diameter at EQ 0.667 moles of acetic acid have reacted. Calculate Kc. إذا لازم once again قلنا لما نريد نعرف لما نشوف السؤال، أي سؤال يجيكم تشوفون المعطيات وتشوفون المطلوب من عندكم. المطلوب من عندكم هو الكيسي، فإذا نركز على الكيسي وأشوف المعطيات اللي عندي. انطاني مثلا 1.66، انطاني التمبريتشر، هذا الجزء المتفاعل يعني الإكس، هاي التمبريتشر. أجي هسه أشوف أول ما أسويها إنه أكتب التفاعل اللي هو نفس هذا التفاعل. CH3 for example هو نفسه CH3COH plus C2H5OH في حالة توازن.
CH3COC2H5H plus H2O. once again أول ما نكتب الحالتين، حالة ال T صفر وحالة ال EQ state، فنعبر عنها بالنمبر of moles for example. هنا نحن نتعامل ويا الأرقام، نقدر نحلها إنه نكتب A و B، بس هنا لأن طالنا رقم فنقدر نتعامل هنا ويا الأرقام. فراح نفرض إنه concentration إن number of moles مال reactant at the very beginning، يعني at T equal to 0 at time 0 بعد ما بعد التفاعل هي 1 1، وهاي ال CH3CO C2H5 H2 0 وال H2O 0. إذا هاي ال initial state. بال EQ state حسب منطق السؤال قال at EQ يعني at equilibrium state 0.667 moles of acetic acid have reacted. إذا الجزء المتفاعل اللي هو التفاعل شلون هنا الإكس هنا هو نعطينا إياه 0.667، فنطرحها 1 minus 0.667 هنا 1 minus 0.667 هنا هي initial number of moles for product 0.667 at T non-zero at EQ، يعني في زمن ال T مو صفر بعد نمار T non-zero at EQ. فقط نعوض الكيسي مثل ما تشوفون طبعا حسب هاي المعادلة x over v x نفسها بدنا نعوضها. فالفوليوم طبعا ال v إذا عوضناه هنا طبعا راح ينحذف، فنقدر نحطه وبعدين هو راح ينحذف، نقدر نعتبره وحدة واحدة، لأن هذا ال V دا تشوفون هنا هسه ال V هنا دا تشوفون number of moles. ليش احنا قلنا من يصير number of moles بال number of moles مال product يساوي number of moles مال reactant، لا ال V بالحالات السائلة ولا ال P بالحالات الغازية راح يأثر. يعني هسه حتى لو حطيناه، حتى لو نعتبره مثلا V divided by V، يعني هاي 0.667 divided by V، هاي divided by V، هذول divided by V، ال V راح يكنسل out مثل ما صار هنا. شوفوا هاي ال V cancel out، يعني هاي وهاي وهاي ال Vات هاي كلها انحذفت، فلذلك طلعت المعادلة ال V ما موجود بيها، فلذلك ما دا يأثر. لذلك دا نقول whether حطيتوه وحذفتوه أو حطيتوه بهالشكل هذا هي النتيجة واحدة. فالكيس يساوي 0.667 times 2 multiplied by 0.667 divided by 0.33. هاي طبعا هاي المحصلة أو النتيجة مال 1 minus 0.667 هي يعني مباشرة حطينا 0.333 multiplied by 0.33. العمليات الرياضية you end up with higher results اللي هي الكيسي 4.0120 2103. هنا هذا another example بس حتى نشوف القوانين شلون نستخدمها اللي شرحناها مسبقا. If 1.588 grams of N2O4 gives a total pressure of 760 mmg when partially dissociated into a 500 ml glass vessel at 25 centigrade, calculate number 1 the degree of dissociation, the value of Kp, the degree of dissociation at a total pressure of 0.5 atmosphere. What are the partial pressure of each component in the EQ mixture? فإذا once again نشوف المطالب ونشوف المعطيات اللي عندنا. هاي المطالب obviously 4. نشوف المعطيات اللي عندنا اللي هو 1.588 grams of N2O4 total gives a total pressure، معناتها السيستم obviously عندي سيستم غازي. إذا رأسا أفكر بالKP والP total partial pressure and so on. اللي ايش قد نطاني البريشر مالته 760 ملم زئبق، يعني هذا طبعا تعرفون يعادل 1 اتموسفير. لما نفكك جزئيا partial dissociated معناته ما تفكك تفكك تام. فنجي ان اول مره نكتب التفاعل، فطبعا راح نجي على 1 1. ففي البدايه نكتب هو N2O4 المعادله مال التفكك dissociation N2O4 dissociate to NO2. طبعا طالما هو تفكك إذا نتعامل هي ويا الألفا،
الألفا قبل أخذناها إنه هي الألفا تساوي M1 إذا بدلالة الموليكولر ويت M1 minus M2 M2 في نيو minus 1. الM1 هي طبعا هاي إذا تتذكرون قلنا الM1 والM2 هي الموليكولر ويت كانت في الحالات الانيشيال والفاينل ستيت. الM1 هي هنا obviously هذا يعني الM2 الموليكولر ويت للN2O4 اللي هي بالانيشيال ستيت فقط نحسب الموليكولر ويت مال النيتروجين divided multiplied by 2 هاي مال الأكسجين يطلع لنا هاي 92 جرام per mole. بقت نريد هسه نحسب هذا الM1 نريد نحسب هسه الM2 للNO2. احنا مثل ما قال بالسؤال انه partial dissociated فايش قد كمية NO2 اللي عندنا في حالة الEQ هاي نستنتجها من البريشر اللي انطانا اياه. N2O4 gives total pressure بحالة التوازن gives total pressure هو هذا. once again من نريد نعرف نتبع المواد في الحالة الغازية نتبع عن طريق الضغوط اللي سلطها على الإناء اللي هي تحتوي اللي إذا حالة سائلة عن طريق التراكيز والفوليوم and so on. فهنا الشيء الوحيد اللي نعطينا إياه إنه هو الضغط. فلذلك راح نستخدم القانون العام. حسبنا الM1 هسه نريد نحسب الM2. الM2 once again هي التفكك في حالة الEQ. فPV ها قانون عام غازات PV يساوي لنا nRT بس فقط تطبيق مباشر PVW على طبعا الN هنا بدلالة الويت على الموليكولر ويت لأن عندنا وزن هنا في RT فتطبيق مباشر. الموليكولر ويت هنا بس ويت في RT على PV هنا بس فقط عوضنا تعويض مباشر 1.588 grams times multiplied by 0.082 هاي بالنسبة للR لتر في atmosphere per K per mole في 298 K لأن عندنا كانت 25 إذا تتذكرون هاي 25 سنتيغراد على 1 atmosphere في 0.5 مول لأنه الحجم اللي يحتوي كم 500 ml يعني مول يعني 0.5 لتر. هذا الدرجة اللي طلعت الموليكولر ويت. فهذا هو الM2. هذا الM2 هاي الموليكولر ويت بالM2. أجي فقط أطبق مباشرة هي هاي الألفا راح أطبقها هسه مباشرة. صارت كل البارامتر صارت عندي الM1 حسبته الM2 حسبته النيو هاي النمبر اوف مولز عندي فقط مباشرة فقط أطبقها فيصير 92 minus 77.7 or divided by 77.7 في 2 minus 1 يساوي لنا هاي درجة التفكك 0.185. هاي في المطلب الأول هنا من السؤال سوينا the degree of dissociation. هسه يريد الفاليو المطلب الثاني فإذا هاي degree of dissociation هذا المطلب الأول. المطلب الثاني the value of Kp. طبعا إذا the value of Kp معناتها لازم نحسب P total معناتها لازم نحسب ال partial pressure حتى نقدر نحسب ال Kp. فلذلك راح نكتب المعادلة once again نكتب في حالة الانيشيال حالة الانيشيال والفاينل ستيت حتى نقدر نحسب منها ال partial Pi. فال N2O4 2 1 0 1 لما تكون في حالة التي التي تساوي 0 بعد ما بادي التفكك مالته وعنده حالة النهاية حالة التوازن. هاي حالة التوازن 1 minus ألفا هنا 2 ألفا at t non-zero at EQ state. نحسب ال N total لأن راح نحتاجها N total equal 1 minus بس فقط مجموع جبري لهذا 1 ناقص ألفا 2 ألفا فقط مجموع جبري 1 minus ألفا plus 2 ألفا equal to 1 plus ألفا. هسه راح نحسب ال partial pressure مال N2O4 ونحسب ال partial pressure مال NO2.
البارشيال بريشر مال N2O4 بالجاس ستيت هي 1 ماينس ألفا على تذكرون القانون اللي قلنا هو تي الكي اللي يربط دائما ويا الكسور المولية، يربط لنا ويا التراكيز اللي هي البي اي. البي اي يساوي اكس اي في بي توتال. فهنا الاكس اي هذا البي اي البي N2O4 في اكس اي. الاكس اي هنا هي اللي هي كان الاكس كمية ال N2O4 في بي توتال. فتعويض فقط مباشر بس حتى نحسب ال partial pressure of N2O4 equal to 1 minus alpha. هذا ال N2O4 1 minus alpha divided by 1 plus alpha اللي هي ال N total مضروبة في ال P total. الآن نحسب ال PNO2 gas اللي هو ال 2 alpha نفس الطريقة 2 alpha divided by 1 plus alpha في P total. قلنا كان يريد بالسؤال إنه نحسب ال KP ال value of KP. ال KP تعرفون هي once again اللي هي ال product divided by the reactant. هنا ال P2 NO2 P square NO2 divided by 2 PN2O4 فقط نعوضها 2 alpha 1.1 plus alpha to the power 2 في P total to the power 2 divided by 1 minus alpha 1 plus alpha في P total. هاي فقط عوضنا ال KP. العمليات الرياضية تنتهي يعني فقط هنا هذا فقط تبسيط رياضي ينتهي لأنه 4 alpha square divided by 1 minus alpha square في P total. نجي الألفا احنا حسبناها already. ال P total عندنا قلنا 1 atmosphere. فنجي فقط تعويض مباشر وحتى نحسب ال KP. KP هنا اللي راح نعوضها 4 multiplied by 0.185 هاي درجة التفكك اللي حسبناها قبل شوية to the power 2 divided by 1 minus 0.0185 to the power 2 multiplied by 1 atmosphere. هاي تطلع لنا النتيجة هي 0.141. هذا هو ال KP. فالKP فهذا هو المطلب الثاني اللي هو راد ال KP. المطلب الثالث راد نحسب درجة التفكك اللي هي الألفا لما يكون التوتال بريشر 0.5. بس احنا هذا سهلة هذا فقط تعويض مباشر لأن الKP حسبناها من هنا. التوتال بريشر هو اللي يقول لي 0.5 فقط يريد ألفا. فالتطبيق مباشر KP اللي حسبناه 0.141 equal to 4 alpha square 1 minus alpha في 0.5 atmosphere. الألفا عمليات رياضية تطلع لنا ألفا عندها to 0.0257. فهذا هو المطلب الثالث اللي كان بالسؤال. المطلب الرابع بسيط جدا. what are the partial pressure كان يريد partial PI لeach component في حالة التوازن. طبعا احنا already احنا قلناه هنا يعني قلناه هنا يعني فاحنا already قلناه بس راح نعيده لأنه هو حتى نحقق المطلب مالته. P2N N2O4 1 minus alpha divided by 1 plus alpha في P total PNO2 equal to 2 alpha divided by 1 plus alpha في P. طبعا هذا ال P pressure ال PI في حالة التوازن لل N2O4 وال NO2 وبذلك نكون حققنا الأربع المطالب لهذا السؤال. الآن رح نبدأ في ال effect of temperature on chemical equilibrium يعني التأثير مع درجة الحرارة temperature على ال K اللي هي ال EQ constant. معناته باختصار رح نشرح العلاقة أو العلاقة relation ما بين temperature وما بين ال K. هاي أيضا هي نفس العلاقة وهسه نشوف شلون نقدر نتوصل لها. أول شي نبديها ويا المعادلة Gibbs-Helmholtz equation. هاي المعادلة معادلة نمبر 1
نشوف راح نوصل من هاي المعادلة إلى هاي المعادلة الأخرى اللي هي البانتوف إيكويشن اللي تبين لنا العلاقة ما بين تأثير درجة الحرارة على الكي بي. طبعا تأثير التمبرتشر على الكي بي معناته تأثير التمبرتشر على الرياكشن كله. بدنا نشوف تأثير التمبرتشر على الكي بي معناته بدنا نشوف temperature على ثابت التوازن، معناته على EQ state، فمعناته the effect of temperature on the reaction. فنبديها قلنا ويا ال Gibbs Helmholtz equation. هاي تشوفون هنا العلامة مال partial differentiation. هنا نستخدم هاي العلامة اللي هي D partial differentiation لأن عندنا نريد نثبت pressure، فلذلك تكتب بهذه الصيغة. partial differentiation of delta G naught divided by T capital. Once again T capital معناته هي the temperature. T small دائما stands for the time. فهنا عندنا هاي temperature. فهذا كليته divided by partial differentiation of T كليتها at constant pressure equal to minus delta H naught by divided by T square. هاي هي قلنا معادلة جيبس هيلمهولتز. أخذنا مسبقا أن delta G naught equal to minus RT then KP اللي هي هاي الستاندرد delta G naught delta G at EQ equal to 0، فلذلك أخذنا هاي المعادلة. إذا تتذكرون كان بها delta G بس delta G في حالة التوازن equal to 0، فلذلك نقدر نكتبها once again هاي المعادلة فقط في حالة التوازن يكون عندنا. نستمر بالاشتقاق. هنا راح نعوض هاي delta G قيمتها راح نعوضها هنا. partial differentiation minus RT then KP divided by T divided by partial differentiation of T equal to minus delta H naught divided by T square. هاي بس فقط هاي المعادلات هي rearrangement لهذه المعادلة، فقط rearrangement. فنشوف إذا مثلا نقلنا بحيث هذا الطرف يكون الدلتا اتش نوت على التي، يعني التي ننقلها من هذا الطرف نجيبها إلى هذا الطرف end up ويا هاي الإيكويشن دي لين كي بي دلتا اتش نوت على ار تي سكوير في دي تي. إذا تلاحظون هنا الدي تحولت إلى الدي بهذه الصيغة اللي هي مو partially. once again قلنا هاي هي نفسها، بس هاي لما يكون بثبوت مثلا البريشر نستعمل هاي. هنا هسه من حطينا هاي الدي هي نفسها، لأن هسه احنا عرفنا إنه هذا الاشتقاق كليته صار بثبوت البريشر. فحصلنا على وصلنا إلى هذه المعادلة اللي هي ln KP. هاي المعادلة اللي هي D ln KP تساوي لنا delta H naught divided by RT square في DT. مكتوبة هنا بتكامل هذه المعادلة، يعني نضيف لها علامة التكامل، يعني الانتجريشن نضيف الانتجريشن هنا بتكامل هاي المعادلة راح end up ويا هاي المعادلة ln KP تساوي لنا minus delta H naught divided by RT في C. إذا حولنا اللين إلى log راح يكون لازم نضيف هذا الفاكتور 2.303 لأن حولنا إلى log KP يساوي minus delta H naught divided by 2.303 في RT plus C. هذا هو هنا هو ثابت التكامل. هاي المعادلة مفيدة، شوفوا كاتبين لكم إياها. يستفاد من هذه المعادلة في حساب الانثالبي من رسم قيم log KP مقابل 1/T. نحصل على خط مستقيم ميل له هو minus delta H naught على R. وعادة تأخذ قيمة ال R هنا 8.314 في جول times لكل K per mole. هنا هاي المعادلة
إذا أخذنا مثلا هاي اللوج K اللي هي الواي، هاي راح تكون المتغيرة هنا عندنا هي temperature، ف 1 over T إذا ناخذ بس هاي راح تكون ال A اللي هي السلوب، هذا السلوب يعني، فهاي 1 على T، فهذا ال 1 over T هو ال X axis، ال log K هو ال Y، وهذا الانترسبت، هذا الانترسبت، فالسلوب هنا، فلذلك هاي المعادلة هي مفيدة في حالة حساب الانثالبي، كمية الحرارة. هنا بإجراء التكامل إذا عندنا two definite temperatures، يعني نقطتين، يعني T1 و T2 و KP1 و KP2، نقدر ناخذ التكامل في حدود هاي النقطتين. فإذا نسوي الانتجريشن، هاي انتجريشن من KP1 إلى KP2 dealing KP equal to من T1 إلى T2 delta H0 divided by RT square في DT. هذا فقط تكامل بين حدين محددة. هنا كان يعني هنا كان مطلق، لذلك يعني بدون حدود، فلذلك يعني طلع لنا ثابت التكامل اللي هو C اللي هو الانترسبت. نكمل هنا أيضا again، هذا فقط تعويض لحدود التكامل ينتهي، لأنه طبعا هنا سويناه على اللين، نقدر نستخدمه من اللوج، بس هنا استخدمنا اللين اللي هي هاي الأصلية، الفاتيو equation الأصلية. فdealing KP dealing KP2 divided by KP1 equal to minus delta H0 divided by R في 1 على T2 minus 1 على T1، كل ما هناك عوضنا. لن KP2 over هاي فقط هنا سوينا بس فقط يعني هنا طلعنا العامل المشترك في عنها. فلن KP2 divided by KP1 equal to delta H0 في R في T2 minus T1 على T2 في T1. طبعا هنا اللي تشوفون إشارة ماينس اختفت لأنه عدلنا بهاي يعني إشارة الطرح دخلت هنا، فلذلك صارت حتى تصل T2 minus T1 نقدر نبقيها وتصيرها T1 minus T2 مو مشكلة، بس احنا بس حتى للأسهل إنه لأنه ln KP2 على KP1 delta H0 divided by R T2 minus T1 divided by T2 في T1، حيث أن KP و KP2 ثوابت اتزان عند درجة الحرارة T1 and T2. الآن هذا الاشتقاق هو نفس الاشتقاق اللي هسه حكينا عليه، شوفوا عنده ويا نفس العلاقة، بس هاي رح نقولها بغير صيغة، فأنتوا أحرار تتبعون الصيغة اللي قبلها شرحناها أو هاي، هو نفس الاشتقاق. فهنا بس هنا شرح تفصيلي، مثلا هنا كاتبين هاي الملاحظة إنه إحنا نستعمل هاي partial D بس حتى يعني بس حتى نبين إنه هذا هو صار في ظرف ثابت، في ظرف P ثابت. When we state a specific condition for example يعني at constant P، فلذلك لازم نستعمل هاي لما نطلع differentiation في specific condition مثلا P at constant P لازم نحط هاي العلامة. فأجين هي نفس المعادلة اللي هي Gibbs Helmholtz equation. partial differentiation delta G naught divided by T divided by partial T constant P equal to minus delta H naught divided by T square. إذا ندخل هنا رح نشيل الأقواس، رح نرجع نتعامل ويا D، عرفنا إنه هي partial P، فال D G naught على T equal to minus delta H naught على T square في DT. هاي فقط يعني نزلنا T مثل ما تشوفون ال T نزلت هنا، وهاي الدلتا T جت هنا، يعني هاي الدلتا T وهاي T نزلت، هاي الدلتا T جت هنا وهذا نزلناه كله هنا. فكانسلات هاي الطرف، هاي T كانسل من هاي، فتعند إنه D delta G naught equal to minus delta H naught في T في DT. بما إنه once again نتذكر العلاقة مع تربط ويا جيبس free energy
once again لأنه عندنا حالة توازن يعني delta G equal to 0 فلذلك نكتب المعادلة بهالشكل delta G naught standard equal to minus RT ln KP. هنا راح نعوض عن قيمة delta G naught بالمعادلة تطلع لنا بهالشكل minus DRT ln KP equal to minus delta H naught على T في DT. مثل ما تشوفون إشارة minus هنا تنحذف. rearrangement end up إن ln KP تساوي لنا delta H naught على RT square في DT. هاي المعادلة حتى تكون يعني بنقدر نستخدمها فلازم ندخل عليها عامل التكامل integration. هاي هي عامل التكامل ندخله على الطرفين مثل ما تشوفون فقط دخلنا عامل التكامل. إذا كاملة راح يطلع دي لين كي بي تكامل مالته هو لين كي بي ويساوي لنا minus delta H naught divided by RT. طبعا يعني هنا هذا دي ان تكامل حول إلى T. طبعا هاي الملاحظات هنا مكتوبة تشوفون يعني هذا الهامش بس حتى نشوف ليش تي سكوير صارت تي. هاي قاعدة بالرياضية تكامل x في dx x لن n بلس 1 على n بلس 1 مثلا تكامل واحد يعني يطلع هيجي x بلس n بلس 1 على n بلس 1. تكامل 1 over t سكوير يطلع لنا تكامل يعني هذا إذا رفعنا لفوق t minus 2 فالتكامل مالتها t over حسب القاعدة الرياضية هاي minus 2 plus 1 divided by minus 1 يعني we end up إلى minus 1 over t فلذلك طلع لنا هنا يعني هاي الماينس ظهرت هنا وهذا t وهذا ثابت التكامل اللي هو c. إذا ناخذ حدود التكامل من KP2 إلى KP1 ومن T2 إلى T1 راح يطلع لنا بس نطبقها فقط. طبعا ln KP2 minus ln KP1 equal to minus delta H naught over RT square minus delta H naught over RT1. نبسط هذا delta H naught over RT1 بس دخلنا علامة الماينس عليها مثل ما تشوفون. هنا بعدين طلعنا عامل مشترك يعني فقط عمليات رياضية عمليات تبسيط لا أكثر ولا أقل. وحدنا المقامات توحيد المقامات هنا نطلع هنا عامل مشترك فيند اب إنه طبعا تعرفون انتوا لأن KP2 minus KP1 فيصير division. هنا عملية الطرح إذا نريد لن واحد فيصير KP2 divided by KP1 equal to minus to delta H naught over R T2 minus T1 في T1 T1 في T2. فمثل ما تشوفون هاي إذا نريد نكملها إذا ln KP2 over KP1 equal to delta H في R multiplied by T2 minus T1 T2 في T1. تشوفون هي هاي إذا انتهت بنفس العلاقة هي هاي نفس العلاقة اللي بديناها نفس العلاقة اللي بالبيج بيفور وانتهت أيضا بنفس العلاقة اللي انتهت بيج بيفور وهي هاي العلاقات. إذا إحنا الهدف كليته كنا نريد نلقي ال effect of temperature on ال EQ equilibrium state ثابت التوازن يعني equilibrium constant اللي هو ال KP. فشوفها كليتها شو هاي العلاقات هاي لما يكون definite temperature هاي لما تكون بصورة عامة بديناها من هاي العلاقة. once again الاشتقاقين هما نفسهم. الموضوع اللي هنا هو ال chemical equilibrium for heterogeneous reaction. الآن عندنا الأنظمة هنا هاي كليتها heterogeneous. شنو معنات heterogeneous؟ معناتها المادة موجودة في المواد الموجودة اللي نتعامل وياها تكون في أكثر من طور أكثر من phase. for example فنريد نشوف التوازن في هاي الحالة ال KP مثلا ال K ال EQ constant شلون ممكن نحسبه. for example هذا المثال NH2CONH4 بالsolid state equal to 2NH3
بالgas state plus CO2 بالgas state. The concentration of pure liquids and solids equal to 1. إذا Kp راح ياخذ بس في نظر الاعتبار اللي هي في الgas state. Kp equal to P square P to the power 2 في NH3 في P CO2. ليش؟ لأن هذا واحد بس دي ياخذ هاي النظر الاعتبار، يعني هي هاي بالأصل موجودة بس دي هي واحد فلذلك divided by 1 فلذلك تطلع لنا بهالشكل. الإكزامبل الثاني اللي for example CaCO3 بالsolid state equal to CaO بالsolid state plus CO2 بالgas state. هنا طبعا هذا solid وهنا solid هاي gas. A يعني معاه الفعالية هنا CaCO3 والsolid state يساوي لنا A for CaO solid ويساوي لنا equal to 1. أي الفعالية مع المواد يعني سواء كانت صلبة أو سائلة في الحالة النقية equal to 1 يعني ال A يقصد. Ka راح تكون A في CO2 في gas. طبعا هاي مكتوب هذا الهامش حتى لا تمكسون اب ويا ال Ka أو ال Kb مال الأسيد والبيس، هاي تختلف، هاي معامل فعالية. فقلنا بس هاي فد ملاحظة، هاي رمز المعامل فعالية وليس ال Ka للحامضية أو تعرفون في Ka يعني Kb للأسيد والبيس، هاي تختلف، هاي Ka اللي هي معامل فعالية. احنا نعرف ان المعامل فعالية تناسب proportional to the pressure مع CO2 for example، فلذلك ال Kp راح يساوي ال Kp ويا ال PCO2 في ال gas state. مثال آخر هذا ال hydrogen gas H2 gas plus S gas equal to H2S في ال gas state for example at 1000 centigrade. لما كان شوف هنا كاتبيكم يعني تفسير، لما كان جميع المتفاعلات والنواتج في الطور الغازي فنتائج الاتزان يكون هنا gas فلذلك كلها تأخذ بنظر الاعتبار. Once again ال K هي ال ratio ما بين ال product divided by the reactants. فال PH2S في ال PH2 ال PS كلها مرفوعة للأس 1 هنا to the power 1. هنا مثلا هذا المثال آخر H2 gas plus S solid equal to H2S gas at 200. هنا فقط اختلاف درجة الحرارة حتى يبين التأثير. هنا شوف ال Kp يساوي PH2S بالgas state divided by PH2. فهنا نتيجة اختلاف درجات الحرارة، شوف درجات الحرارة شلون أثرت، لأن تأثر على الستيت فتأثر بطريقة غير مباشرة على ال Kp. فشوف لما كان هنا بدرجة حرارة 1000 سنتيغريد، شوف ال Kp لما صارت في درجة الحرارة 200 شوف ال Kp هنا. والحالة الأخرى لما تكون 100 H2 gas plus S solid equal to H2S solid at minus 100 centigrade. Kp يساوي لنا 1 divided by PH2 بالgas state. الملاحظة نلاحظ أنه عند استخدام ثابت اتزان المتفاعلات تفاعلات غير متجانسة نستخدم فعاليات أو ضغوط المكونات الغازية، شرط أن يكون الطور الصلب والسائل بصورة نقية. Again هاي الشرح هنا، هذا هو نفس الشرح مال الصفحة البيج بيفور بس هاي بصورة مختصرة. Once again تريدون تاخذون الشرح بالصفحة اللي قبلها بنظر الاعتبار أو هذا هو نفسه ونفس الأمثلة. for example فماخذين هاي المثال CaCO3 equal to CaO بالsolid state equal to CaO plus CO2 بالgas state. Ka هنا شوفوا هنا بس للتبيان، هذا للإيضاح. A لل CaO اللي A CO2 بالgas state، طبعا هنا بالsolid كانت ACO CaCO3 أيضا بالsolid state، كاتبيها بس للإيضاح إنه هاي تكون واحد، فلذلك لما كانت واحد اختفت، فبال Ka تساوي A في CO2، وبما إنه A
proportional to P، فلذلك ال Ka يساوي PCO2 يساوي ال Kp. وكاتبين هنا انه هاي ترى ال Ka هاي دائما ننبه عليها انه هاي مو هي للأسيد او البيس ستيت، هاي ال Ka هي عبارة او تعبر عن معامل فعالية. هاي الايكويشنز هي نفس الايكويشنز اللي حكيناها قبل شوية. هاي مثلا هاي تأثير درجة الحرارة، شوفوا تأثير درجة الحرارة شلون واضح جدا على ال Kp. for example هنا ال H2 gas plus S gas في درجة حرارة 1000 يعطينا H2S gas، لأن كلها gas state درجة حرارية عالية فكلها تكون بالحالة الغازية. ف Kp equal to ال PH2S divided by 2H2 في PS، لأن كلهم بالgas state. بينما لما تكون بال200 شوية تنخفض الحرارة فهذا يصير liquid. H2 بالgas state plus S liquid equal to H2S. هنا الليكويد ما راح ناخذ بنظر الاعتبار، أو نقدر نقول ناخذه بس هو واحد فما نكتبه. Kp يساوي PH2S بالgas state divided by PH2 بالgas. لما يكون نخفض درجة الحرارة لما -100، شوفوا لو تلاحظون ترى هو كله نفس التفاعل، بس حتى نكيب الإفكت مال temperature، حتى تكون الإفكت مال temperature كلش واضح على على الكيب، يعني ثابت التوازن. H2 gas plus يعني بالgas state plus S بالsolid state -100 يعطينا H2S بالsolid. فلذلك الكيب هنا يساوي لنا، تعرفون انتو النواتج product divided by reactant، ماكو product هي واحد، ال H2S هو واحد، فهذا واحد، هذا أيضا واحد، فتبقى بس ال P مال H2 لأن هو فقط هو بالgas state. ف once again هاي البيج هو شرح بصورة مختصرة وتوضيحي للبيج before. Now calculation of chemical equilibrium by indirect method. هنا مثلا عندنا هي من اسمها indirect method، معناتها مو مباشرة. مثلا هنا هذا التفاعل عندنا ال CO2 بالgas state equal to CO بالgas plus half oxygen بالgas state. هنا ال Kp تعرفون هو مثلا إذا نريد نحسب ال Kp وكليته بالgases، فاعتيادي هو الراتيو مال product divided by the reactant. ف PCO بالgas state في PO2 to the power half gas state، لأن هذا moles طبعا هذا number of moles في PCO2 بالgas state. لما تكون ما عندنا هاي واحد من هاي البارامترز تكون ما موجودة عندنا، فبهاي الحالة نضطر إنه نستخدم طريقة غير مباشرة. الطريقة الغير مباشرة ببساطة إنه مثلا هذا التفاعل نفسه ممكن يجي من التفاعل هذا زائد التفاعل هذا، فهذا يكون المجموع مالتهم الريزلتنت مالتهم. فأنتوا لو تلاحظون هذا التفاعل وهذا التفاعل، الهيدروجين لو نجمعهم، الهيدروجين ويا الهيدروجين يكنسل اوت، ال H2O ويا ال H2O يكنسل اوت، فش يبقى لنا بس CO2، ويبقى لنا من هاي المعادلة نصف O2، ومنها يبقى لنا CO اللي هو نفسه هذا. فهاي شو نسوي؟ احنا اخذناها قبل بالكاركترستكس مال ثابت التوازن، انه اذا تكون مثلا multi steps فالKP النهائي مالتهم يكون المultiplication مال each steps مال each for the constant of each step. فلذلك وطبعا هاي الsteps لازم end up resultant مالتها والمحصلة مالتها لازم end up ويا الإيكويشن أو اللي يريد أو الرياكشن اللي يريد نحسب الكي constant equilibrium إله. for example H2 gas equal to H2O بالgas state equal to H2 gas plus half oxygen. Kp1
equal to P H2 gas في PO2 للأس نص gas divided by H2O gas. هذا KP1 للستيب 1. الستيب 2 اللي هي CO2 بالgas state plus H2 بالgas state equal to H2O بالgas state في CO بالgas state. KP2 here equal to PH2O بالgas state في PCO بالgas state divided by PCO2 بالgas state في PH2 بالgas state. قلنا once again نريد نحسب ال KP هي multiply KP1 في KP2. فإذا بس فقط نعوضهم PH2 في PO2 للأس نص divided by PH2O gas PH2 H2O في PCO divided by PCO2 في PH2. ال PH2 يكنسل ويا هذا ال PH2 PH2 يكنسل ويا هذا ال PH2 فتend up ويا هذا ال KP اللي هي P oxygen بالgas state to the power half to PCO divided by PCO2. فإذا هذه هي indirect method معناتها طريقة غير مباشرة لإيجاد ثابت التوازن مثلا لهذا التفاعل. once again نستغل الصفة مال إنه ال KP لما يكون المالتي ستيبس يكون هو حاصل ضرب ال KP مال each single step. هنا هسه راح هاي أمثلة هنا examples. هذا المثال الأول هاي مثال آخر بس حتى يكون تطبيقي حتى نعرف شلون نستخدم القوانين اللي شرحناها. مثلا هنا هذا example 15 mole of H2O gas react with 5.2 mole of iodine vapor at 444 centigrade to produce 10 mole of HI. Calculate the EQ constant for HI reaction. أول مرة نكتب reaction حتى نكتب number of moles B وبعدين حتى نستمر بالsolution. H2 gas plus I2 gas equal to 2HI. at T0 عندنا number of moles A B 0 for the HI at T0 يعني at the very beginning. بعدين at EQ A minus X B minus X نعني 2X. هاي at equilibrium state. فالدلتا N هنا 0 نشوف الدلتا N لأن هاي 2 وهاي 1 1 2 فالدلتا N 0. A equal to 15 mole B equal to 5.2 mole هاي معطيات السؤال. فال A minus X equal to 15 minus 5 equal to 10. B minus X 5.2 minus 5 equal to 0.2. طبعا هنا تشوفون هنا ال 2x هي ال 2x equal to 10. once again then they put 10 mole of HI. ف 2x equal to 10 إذا ال x هي 5. فهاي ليش احنا هنا قلنا minus 5 هنا قلنا minus 5. هذا بس للإيضاح. KP هو التطبيق مباشر فقط تطبيق مباشر. طبعا احنا نقدر يعني حتى نوصل لهاي لازم نطبقه مباشر يعني حتى نقدر نوصل. هاي الخطوة مختصرة من خطوة سابقة قبلها يلا يعني بالماث يلا صارت بهاي الخطوة. يعني KP equal to 4x 2 divided by A minus x في B minus x تعويض فقط 4.5 to the power 2 divided by 15 minus 5 5.2 minus 5 KP equal to 50. إذن هو فقط تطبيق مباشر جدا لأن كتبنا صيغة التفاعل كتبنا ال number of moles at T0 وكتبنا number of moles at EQ state equilibrium state وتطبيق مباشر للKP. KP لين كليتها بالgas state وطبقنا مباشر. example number 2 هذا when 1 mole H2O and 1 mole I2 are allowed to react at
EQ in 1 liter flask at 450 centigrade and 1 atmosphere, the amount of hydrogen iodide at EQ is 1.56 mole. Calculate the Kp for the reaction هذا. إذا هو نعطينا Kp ودا يريد ال Kp مع reaction هاي. الرياكشن اللي هو اللي يريده هو HI gas equal to نص half iodine gas plus half hydrogen gas at 450 centigrade. Solution. راح نكتب أول مرة هذا التفاعل H2 gas plus I2 gas equal to 2HI. High number of moles at the very beginning 1 by 0, 1 minus 0.78, 1 minus 0.78. هنا حتى نطلع ال number of moles at EQ في حالة التوازن يعني. طبعا هنا once again ال X هنا 1.56 يساوي 2x معناتها ال X وحدها تساوي 0.78. فهاي ليش هنا 1 minus 0.78 فهو ال X هو الجزء المتفاعل. هاي مال البي هيدروجين هاي البي ايودين هنا بس هاي بدنا نطبقها وهاي هي البي اتش هاي بس فقط للإيضاح. هاي فقط للإيضاح بنحطها هنا حتى نحسب بعدين الكي بي اللي هي هاي. ف once again هذا القانون عندنا مال partial pressure for definite substance PI. هنا ال PIP ال XI اللي هي ال number of individual moles divided by the total number of moles. PI equal to XI NI divided by N total. XI هي NI divided by N total في P total. ف once again هذا نقول ال partial pressure at EQ for each gas اللي هي هاي هذه وهاي وهاي. فال partial pressure هنا حسبناها بدلالة الكسور المولية مال each gas. كسور مولية يعني مولات الجزء على الكل. N total هي 2 وال P total هي 1 atmosphere. هاي حسب معطيات السؤال. هنا فقط راح نعوض. فال PHI to the power 2 divided by 2I2 في PH2 equal to فقط تعويض 1.56 divided by 2 to the power 2.22 divided by 2 اللي هي هاي بس عوضنا هذولا هاي وهاي وهاي. ليش؟ لأن product divided by reactant 0.22 divided by 2 multiplied by 0.22 divided by 2 equal to 50. هاي النتيجة هاي KP equal to 50. هنا هسه KP for the reaction هذا 2HI gas equal to H2 gas plus I2 gas. ليش هذا الرياكشن؟ لأن هو يريد لما هو مطلب السؤال كان هذا والمعلومات اللي انطيناها بالسؤال كان عكس هذا التفاعل يعني كان I2 plus H2 equal to 2HI. فبالبيج البيفور احنا حلينا العكس مال هاي equation. فالعكس مال هاي equation تتذكرون طلعنا ال Kp equal to 50. فلذلك ال Kp مال هذا إذا عكسه يصير 1 over 50. هذا ال 1 over 50 ليش احنا بدنا نحسب هاي؟ لأن المطلب مال السؤال هو لو تلاحظون هو كأنه قسمنا هاي المعادلة divided by 2. فهاي إذا نقسمها على 2 يصير 1. إذا نقسمها على 2 يصير نصف. هاي على 2 يصير نصف. هذا هو اللي رايده بالسؤال. فلذلك احنا بدنا نمشي بهذه الستيبس. طلعنا هذا وبعدين طلعنا هذا بالبداية the very beginning. طلعنا العكس مال هذا التفاعل لأنه هو أنطى المعطيات والمعلومات على العكس مال هذا التفاعل. طلعنا ال KP مال العكس مال هذا التفاعل اللي هو حسب معطيات السؤال كانت 50. فهذا التفاعل إذن هو 1 على 50.
فنجي هسه المطلوب الرئيسي مال السؤال النهائي اللي هو HI gas state equal to نص H2 gas plus نص I2 gas. فقط KP نعوضها 1.1 divided by 50 to the power half يعني square root مال هاي ويساوي لنا 0.141.